زين هسه انا من اريد اتبرع شلون اثقل؟ هي وحدة تبرعت ب 15 مليون، طاحوا بيها وصوروها. يعني شلون أأمن انا؟ المشكلة عفوا البث المباشر وركزوا ببث مباشر ثاني. يعني أنا شلون اثق؟ اثق واحط فلوسي. عندكم اذا تريد انتم تحبون الخير وهاي، عندكم عباس قطف، بعد هواي ناس خيرت قاعد تبني ومشروعهم ناجح ومشروع يعني مضمون. عباس قطف بنى بيوت وبنى مدارس وبنى اشكال من ليش؟ بربع دينار. والجماعة دقوا فلوس 500 ما يرضون، 500 ما يرضون، كله 20 مليون، 25 مليون، ب15 طاحون بيه يصورونه. هاي البنية اعطتهم 15 مليون طاحوا بيها وصوروها. انا لا هذه الغرفة ما مرتاح لها نهائيا. خبطين 1000 دينار شو يسوون بيا؟ يصوروني.